ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، بصحة وعافيه. كل عام وانتم بخير، رمضان مبارك، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والستر والهنا. بسم الله. اليوم اول يوم من رمضان الكريم، ان شاء الله كاع تكونوا مرتاحين فيه، وان شاء الله كاع يفوت عليكم نهار شباب يا ربي. غادي نبداوها بسم الله بالحريره. قبل ان نبدا نصلي على النبي محمد عليه افضل الصلاة والسلام. بسم الله. شعلنا في الحريره تاعنا النهار اليوم. عندنا الطرف تاع الدجاج، عندي الكرافس والمعدنوس، عندي الجزر، عندي البصل، وعندي الطماطم. الطماطم الا كانت عندكم حبه كبيرة هكا ديروا وحده، الا كان عندكم صغار نفضل ديروا زوج شوية moyen ولا ثلاثة الا كانوا صغار بزاف. عندي تشيشه بعد ما كنت درت لها الماء حامي، زماك ديروا فنجان تاع تشيشه تاع القهوة وضيفوا له الماء حامي ومن بعد صفوها. وعندي التوابل اللي غادي نستعملهم، عندي الحرور، عندي الكمون، عندي الكروية، عندي الفلفله الحمراء، عندي الكركم، وعندي الزنجبيل، وعندي مرق الدجاج. ما غاديش ندير الملح à part الا كان خاصني من بعد نزيد. وعندي كذلك ملعقة من الطماطم المصبره والزيت طبعا. نبداو بسم الله على بركة الله. نجيبو القدر تاعنا، نديرو الزيت، نديرو زوج مغارف زيت كبار، نديرو الدجاج تاعنا كما راكم تشوفوا، كل واحد واش يبغي يدير parce que راكم عارفين بلي حنا ماشي بزاف. نديرو الربطه تاع الكرافس مع المعدنوس، البصل تاعنا نقطعوه، باش هذاك نضيفو. الا كانت عندكم كذلك حبه بصل كبيرة تفضل ديروا غير وحده، والا كانوا صغار بزاف ديروا زوج. اليوم البنات ما غاديش نستعملوا ال mixeur وما غاديش نستعملوا الرحايه، غادي نستعملوا astuce جديدة اللي تخلي لك الحريره تاعك حمراء. نديروا زوج حبات جزر، انا déjà كنت نقيتهم، ونديروا حبه طماطم قلت لكم تكون كبيرة، وإلا كانوا متوسطين اثنين، وإلا كانوا صغار ديروا ثلاثة. نديروا الطماطم تاعنا، نقلعوا لها كاع هذوك الزوائد. اليوم غادي ندير معاكم الحريره وندير معاكم كذلك البوراك. باش نديرو كذلك ملعقة كبيرة من الطماطم المصبره، كما راكم تشوفوا. نديرو التوابل تاعنا. شنو قلت لكم على في التوابل؟ قلت لكم الفلفل الاحمر، الكركم، الزنجبيل، الكروية، الحرور، فلفل اسود، والكمون، ومرق الدجاج. نديرو التوابل ومن بعد نضيفو مرق الدجاج. قلت لكم غادي ن éviter الملح ان شاء الله من بعد نضيفه. ونديرو التشيشه تاعنا بعد ما كنت وجدتها كما راكم تشوفوا. نديرو فنجان تاع التشيشه وحموا الماء وضيفوا له الماء حامي، خلوها شوية ومن بعد صفوها. اللي تبغي دير التشيشه في الاول ديرها، واللي تبغي تطحن وتكمل ديرها، فاني normal، كل واحد واش يفضل. انا نفضل نديرها في ال début احسن. دروك نقلي الدجاج تاعي مع les épices مع الخضرة تاعي ونرجع معكم. شوفوا بعد ما قلينا الحريره تاعنا دروك نضيفوا لها الماء، لازم يكون حامي. انا déjà كنت وجدت الماء حامي، بسم الله. نضيفوا لها الماء حامي كيما راكم تشوفوا. جا عبر نخلطو شوية. ونقصوا عليها النار ونخلوها تكمل الطياب تاعها في غرضها. لازم الماء البنات يكون حار. شوفوا المرق تاعنا déjà بلا مازال ما يطيب كاع راه احمر. هذه النتيجة اللي غنحوسوا عليها. دروك انا شنو ندير البنات؟ نخليها طيب، نقص لها النار، نديرها على نار ناقصه ونخلوها طيب البنات. وكي طيب ان شاء الله غادي نجيو نقلعوا مع بعض، نقلعوا اللحم، نقلعوا الحشيش اللي درناه، ونوريكم l'astuce اللي غادي نستعملوها السنة ان شاء الله باش تجي الحريره تاعنا حمراء وتشهي. شوفوا البنات بعد ما طيبت الحريره تاعنا، شوفوا كيما راكم تشوفوا فيها، ها هي وين هنا. دروك شنو نديرو l'astuce اللي قلت لكم عليها، نجيبوا قدر اخر مع الكسكاس كما راكم تشوفوا، ان شاء الله يكون الصورة واضحة امامكم. ها هو وين هنا، شنو نديرو فيه؟ نبداو بسم الله، نديرو في الخضرة تاعنا. لازم تستغلوا كاع الخضرة تاعكم، ما تخلوش حتى حاجة تضيع لكم. نديروا الخضرة تاعنا كما راكم تشوفوا، هذه اللي تعطيك نتيجة شابه، وانه المرق تاعك يبقى احمر، الحريره تاعك تجيك حمراء ما تجيكش في ال orange، تجي باهيه في الطابله تاعنا كي نحطوها، يعني تحمر لنا الوجه. وإسيو باش كاع هذاك البصله والطماطم والجزر اللي درناه نميكسوه في الكسكاس. هذه هي l'astuce اللي قلت لكم عليها كما راكم تشوفوا، وتتميكسالكم بسهولة. تطحنوها، تجيبوا كافرون ولا كيما تبغوا نتوما، الحاجة اللي تسهل عليكم الطحين وتطحنوا بها. شوفوا نجيب كافرون نطحن امامكم. بسم الله، تبداو تطحنوا هكا، هي facilement غادي تهود. شوفوا بسهولة، هذه حاجة ما تبقاش. نكمل ندير واللي تبغي تطحن الخضر ومن بعد تضيف باش عادك تضيف التشيشه تاعها، فاني قادرة ديرها البنات. تقعدوا كيما هكا تميكسو حتى يتميكسلكم كاع الخضر تاعكم وتهبط لتحت وتعطينا نتيجة رائعة للحريره تاعنا. وهذه هي حريره الغرب اللي تحمر الوجه. شوفوا كي راهي تنطحن وتهود بسهولة وتجي ما شاء الله. شوفوا البنات بعد ما طحنتها، شوفوا كي تجي شابه ما شاء الله. هي تدي معكم شوية وقت بصح تعطيكم نتيجة شابه. شوفوا تجي ما شاء الله. دروك شنو نديروا لها اضافه؟ نضيف لها شوية مرق الدجاج. الساعة درت وحده كاملة، دروك ندير غير نص كما راكم تشوفوا، ونضيف لها كذلك توابل الحريره. نضيفوا ملعقة من توابل الحريره، شوفوا هكا. وكاين اللي يضيف لها في الاخير راس الحانوت، انا ما نفضلش parce que déjà درتها الساعة. دروك حاجة اللي نزيدها لها فقط هي مرق الدجاج، ونضيف لها كذلك شوية من التوابل. شوفوا كيما راهي، كيما قلت لكم غادي نديها فوق النار نخليها تعقد، ونجو مع بعض نديروا البورك تاعنا. شوفوا بعد ما درنا الحريره تاعنا تتقل، او تعقد. شدرت كذلك عندي حبيبه تاع بصل بعد ما كنت كرملتها كما راكم تشوفوا فيها، وعندي كمية من ال poulet haché، وعندي كذلك هذا الفرماج تاع الطل تاع الساندويش. شا غادي ندير دروك؟ غادي نخدموا البوراك تاعنا. نجيبوا المقلاة تاعنا، نديروا فيها البصله اللي قلت لكم déjà كرملتها باش ما يجينيش الفيديو طويل. تقطعتها ودرتها في مقلاة، درت عليها شوية زيت وخليتها تدبل حتى لي تكراميليت. نديروا البصله تاعنا، نضيفوا لها ال poulet haché تاعنا. تبغوا ديروا viande hachée ديروا، تبغي ديروا dinde hachée ديروا، parce que كاين تاع الدجاج وكاين تاع الديند. انا راني دايرة تاع الدجاج. نضيفوا لها كذلك القليل من الفلفل الاسود، كذلك القليل من الكمون. كاين اللي يبغي يدير القرفه، انا القرفه ما نفضلهاش في البوراك، وكل واحد والاختيار تاعو. نضيفوا لها كذلك القليل من الملح، نضيفوا الملح كذلك، نخلطوهم وندوهم فوق النار ونخليهم يطيبوا. نطيبوا البصله تاعنا مع ال poulet haché تاعنا. من يطيب لنا ونعرفوه باللي طاب، نضيفوا له زوج ملاعق من الفرماج. ديروا ملعقة كبيرة، دوك نوري لكم العبر parce que انا باش ما نطولش في الفيديو غادي نستعمل هذه الملعقه. نديروا زوج مغارف، هذه كي يطيبوا يتكرمل نديروا زوج مغارف، ونجو نشكلوا البوراك تاعنا مع بعض. شوفوا بعد ما طيبت la farce تاعي انا غادي نحشي بها البوراك تاعي. شوفوا تجي ما شاء الله وتجينا طرية. نبداو على بركة الله، بسم الله. هاي الحبة تاع الديول تاعنا كما راكم تشوفوا. نديروا كمية من الحشو، نديروها هنا في الوسط، نزيدو شوية. كل واحد واش يبغي يدير، اللي يبغي يدير بطاطا، اللي يبغي يدير البيض مع الفرماج مع شوية بصل، كل واحد واش يبغي يدير، الاختيار لكم. الواحد و la farce اللي يبغي يديرها، ماشي شرط ديروا اللحم ولا ما ديروش البوراك، اي حاجة تكون متوفرة عندكم ديروها. نبداو بسم الله. الحبة الاولى نجيبو صح، نديروها على جهة. كيما راكم تشوفوا نحطوها غير هنا معليش. نزيدو حبه ثانية، نديروها كذلك في الوسط. ثانية. انا البنات نكمل نشكل كاع الحبة تاع البوراك تاعي ونقليهم ونلتقي في طبق التقديم. شوفوا البنات الطريقة النهائية الحريره تاعنا بعد ما وجدت. شوفوا تجي ما شاء الله، شوفوا تجي روعه وتجيكم حمراء كما قلت لكم. شوفوا ما شاء الله ميدمه شابه، ما عندي ما نقول فيها. شوفوا البوراك تاعنا البنات، شوفوا جا روعه، شوف جا ما شاء الله. شوفوا يجي شباب محمر، الله الله طيب شباب. نتمنى انكم تجربوا الوصفات تاع اليوم، نتمنى انكم تدعموا الاشتراك، ونلتقي في وصفه اخرى في اقرب وقت.